بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نرحب كامل ينضموا لي جدد على قناتي. مرحبا بكم، ان شاء الله ينالوا اعجابكم وصفاتي. في الفيديو تاع اليوم جبت لكم حاجه حلوه، ربي يحل ايامكم ان شاء الله. هذا التحليه الجد بسيطه بزاف بنينه، ما فيهاش بزاف تعقيدات، والبنه ما نحكي لكمش، تقدروا ديروها في مناسبات، في عرضه، في اي حاجه، وسريعه يعني تقدروا تحضروها في وقت وجيز. اول حاجه نديروها هنا عندي نصف لتر حليب، يعني 2 كيسان تاع الحليب، يكون حليب بارد عادي. عندي هنا 2 مغارف ونص تاع مايزينا. هنا المغارف تاع المايزينا يكونوا معمرين مليح كما قلت لكم، نخلطوا بارد في بارد. وهنا عندي 2 مغارف كبار تاع كاكاو بني، طبعا ما ديروش الاسود، ديروا البني صافي، ما ندير لكمش حبيبات. نديروا لنا ايضا السكر العادي، عندي هنا 4 ملاعق سكر، من الاحسن نديروا السكر العادي. نخلطوا المكونات بلا فوي جيدا. هنا نشعلوا نار ونخليوها مع التحريك المستمر حتى تعقد وتولينا بهذا الشكل، تولي خاثره. هنا كي تبدا تغلي نطفيو عليها، نديروها في صحن ونديروا عليها بابي اليمونتير اون كونتاكت هكذا باه ما ديرلكمش هذيك القشره. هنا قبل ما ايضا من نديروها في الصحن زدت لها هنايا اروم تاع نوازيت، زدت لها في الكو ما شاء الله. اللي ما عندوش مش لازم يديرها. كما قلت لكم نديروها في صحن ونديروا عليها بابي فيلم ونخليوها تبرد مليح. ومن جهه ونديروهم في الثلاجه، ومن جهه اخرى هنا قطعت 3 حبات تاع انجاس، قطعتهم كاريات صغار، درت عليهم شويه زبده وشويه سكر وطيبتهم بهذا الشكل في المقلاة يذبلوا ويطيبوا ويولي عندهم ذوق مليح هكذا باه نديرهم كطبقه. شوفوا هنا البنات بعد ما بردت مرور حوالي نصف ساعه، هنا نديروها في ريسيبيون. راح نزيد لها كريمه الشونتي والشوكولا ماكسون. درت هنا 3 مغارف كبار تاع كريم شونتي، طبعا تكون نوعيه جيده. ونضيف عليها ايضا ملعقه شوكولا اتارتيني اي نوع عندك، ونخلطهم مليح بالباتر حتى تولي عندي كريمه متماسكه وخفيفه تجي بزاف بنينه وتكون واجده معنا. هنا هذا التحليه قد ما بردت قد ما راح تزيد تحكم روحها. في التحليه هذه ما تجيش الطبقه تاع هذا الكريمه ما تجيكمش يابسه، تجي قوام تاعها كريمي كي تاكلوها تجيكم كيما الدانيت. نجيبو هنايا لي فيورين اللي راح نديرو فيهم الديسير تاعنا. استعملت انايا هنا هذا الكاطو تاع شرشال ودرت 2 حبات في كل فيورين، درت 2 حبات دقدقتهم برك بيدي. ونديرو هنايا هاد الكريمه كطبقه، نديروها في لابوش ونديروها بهذه الطريقه كما راكم تشوفون. راهي شويه ليكيد كي تبرد راح تحكم روحها مليح. خليوها 6 ساعات في الثلاجه كما اللي يعود عندها عرضه ولا تقدر تحضرها بالنهار من قبل وبعد ما داك تلقاها واجده راح تجي تتهبل. شوفوا هنا بعد ما برد هذاك الانجاس، هنا راني درت من الفوق بهذه الطريقه. يعني نحاولوا نوزعوهم على لي فيورين تاعنا بشكل عشوائي. تقدروا تبدلوا هذا الايجاس بالتفاح ولا تقدروا ديروا ايضا بنان، واش حبيتوا. البنان اللي درتوه ما طيبوهش قطعوه ديروه برك، ولا درتوا تفاح تقدروا ديروه بنفس الطريقه اللي درت بهم الانجاس. وهنا درت رشيت عليهم شويه كاوكاو مرحي من الفوق. وهذه النتيجه النهائيه شكلا وذوقا. ان شاء الله تنال اعجابكم. في فيديو اخر ان شاء الله. سلام.